اهلا وسهلا بكم مشاهدين بين سبورتس، حياكم الله في حلقه جديده من المساء الرياضي. ضيوف هذا المساء نرحب بهم معكم مشاهدينا. فتح مولدي اهلا وسهلا. اهلا مشاري، اهلا بالاحباب والاصحاب. اخي ما زلنا ضيوف، احنا كل يوم لهنا ما زلنا ضيوف. صاحب بيت صاحب بيت. يعطيك الصحه. شوف 160 مليون عربي اليوم في الانتظار بين مصر بين المغرب، الكل يحلم بالانتصار. نهار الاربعاء سيكون يوم تاريخي ننتظروه، ولكن ما احلم به انا شخصيا وانه نهار الاربعاء يدخل للتاريخ ان شاء الله. وهذا ما نتمنى ان شاء الله في مسألة هذه البطولة. الإثارة والمتعة مستمرة، وكذلك التغطية الحصرية مستمرة عبر قنوات بين سبورتس، شبكة المراسلين من قلب الحدث، وكذلك التغطية بمختلف البرامج بما فيها استديوهات تحليلية في وجود أسماء ونجوم عالميين. نرحب في حسام الدين أحمد، أهلا وسهلا. أهلا وسهلا، حياك الله، كيف حالك؟ بخير الحمد لله. نيو لوك جميل، يعني النيو لوك جميل. ونرجو من الله سبحانه وتعالى المساعدة لفوز منتخبنا العربي المغربي ومصر في نصف النهائي إن شاء الله. إن شاء الله، وهذا ما نتمنى، والجميع والقلوب مع مصر والمغرب. لكن حسام الدين، مناصفة بالتساوي، أنا أثق أن منتخب مصر سيفوز كمنتخب المغرب. شوف أشكو بدر ولكن صابر هو خايف جدا. صابر خايف وهو صفق لك لكن تعلنها أنت تتوقع، لكن بالقلب أنت مع المغرب ومع مصر. لكن أنا أنت أريد تتوقع المباراة النهائية بين العرب. هذا ما نتمنى هذا إن شاء الله. بدر الدين الإدريسي، حسام الدين اهلا وسهلا بك اولا، ثم رايك في مقال حسام. مساء الخير مشاري، مساء الخير لكل الاصدقاء والاحبه، مساء الخير لكل المشاهدين الكريم. هو يعزف على وتره، ووتر جميل جدا، يعني لابد ان نحترم في هذا الشعور. اولا شعور انه يتمنى ان يكون هناك نهائي عربي، ونحن ايضا نتمنى. نحن اليوم نقف على اقل من 48 ساعه من رفع الستار على واحده من اكثر المراحل دقة وأيضا متعة في هذا الكأس الإفريقية لما يحين موعد المربع الذهبي. كل أملنا إن شاء الله بعد نهاية المباراتين أن يكون هناك نهائي عربي مكرر يعيدنا إلى نهائي 2004 ما بيني وبين فتحي المولدي، والقصة تعرفونها. وتذكر فتحي أنا تونس غير موجودة، وهو فتحي يعطيه الصحة. ما هو حب باش يجاوب حسام، ما نجم يجاوب. الربط هنا. صابر حسام عاقل ياسر. صابر غراوي اهلا وسهلا، مساء الخير. اهلا بيك يا مشاري، تحياتي ليك ولضيوفك الكرام. احنا ضيوفك الاربعه موجودين، واحنا دلوقتي مقبلين على دور الاربعه، وبدر بيفكروا ب 2004 كلها رباعيات. وكمان اضف الى ذلك انه فتحي بقاله 4 ايام ما اتكلمش على انه بطوله افريقيا ستقام كل 4 سنوات، وده يعني لعل المانع خير ما جبتش سيرتها. زودها صابر او اقتنع، يمكن اقتنع خلاص، يمكن رفع الرايه البيضاء. لا لانه جاتني تطمينات من اعلى مستوى. وانه زايد مواصلة الحديث على 4 سنوات، لأننا سنتراجع عن هذا القرار قريبا، لأنه كل الشعوب الإفريقية تنادي. قوية، دي تعتبر خبر دي بالطبع، ولكن أنا خليت الخبر أقوى تسجيل على فتحي. أقوى خبر، خليت الخبر لآخر حصة، وباش نعلن على كونه الاتحاد الإفريقي استجاب في الأخير إلى نداء الشعب الإفريقي وتجاهل ما يأتيه من الخارج. وهو يذكرك بالرباعيات، وذكرني برباعيات الخيام. الله وذكرني أراك عصي الدمع شيمتك الصبر. الله أما للهوى نهي عليك ولا أمر. الله بلى أنا مشتاق وعندي لوعة لكن لا. كمل. ولكن لا، هذا لكن مثلي لا يذاع له سر. انا كملها لك. لو انت في الرباعيه، راه تعرف سياره بدر في المغرب شنو هي؟ رباعيه الدفع. الإثارة والمتعة مستمرة، وكل ما هو مميز
وجميل كذلك مميز في هذه البطولة المميزة من ناحية الاستضافة ومن ناحية المستوى الفني العالي والرقم الصعب. عند الحديث عن الرقم الصعب الجماهير المغربية الحاضرة هي الرقم الصعب، وكذلك الأرقام القياسية نتعرف عليها سويا من خلال هذا التقرير. بعد هذا التقرير تحتار من أين تبدأ جمال الجماهير والاستضافة والأرقام القياسية يا بدر؟ من أين تبدأ؟ والله أبدأ من الرقم القياسي الذي تم تحطيمه رسميا، يعني بعد نهاية مباريات الدور الربع النهائي وصل عدد إجمالي الجماهير إلى 1,116,000 متفرج، متجاوزا بقليل ما كان حضور الجماهيري خلال دورة كوت ديفوار 2023 حيث قارب 1,100,000، ونحن أيضا مقبلون على 4 مباريات، بمعنى أن الرقم قد ينتهي تقريبا إلى 1,300,000 متفرج. وأعتقد هذه الأرقام القياسية الجميلة جدا تعبر على جمالية البطولة. يا مشاري، لا أتصور أنه يمكن أن نتحدث على نجاح أي بطولة من دون حضور الملح الذي يحضر عادة في الطعام، والملح هو الجماهير. وطبعا الجماهير لا أتكلم فقط على الجماهير المغربية، هناك الكثير من الإشادة الجماهير المغربية. تشعر بالجوع؟ الملح والطعام؟ ايه طبعا ما افترش طبعا جيعان. لا ولو انا نقول وقت عشاء الحين، لا ولو انني مقل في تناول الملح مقل. لا احنا نقول الجماهير الحلا السويت. انا يا سيدي اخاف من الابيضين. اوكي، فبالتالي لكن مجازا نقول الملح لان الاكل يحلى بالملح، فبالتالي الجماهير هذه هي ملح البطوله. لكن المفترض أننا شاهدنا جماهير تأتي من كل دول القارة، وأيضا جماهير مناصرة لمنتخبات عربية تأتي من كل الدول الأوروبية، الشيء اللي خلى أن هذه البطولة تكون أيضا منصة للاحتفال، منصة للفرح. وبالتالي نحن سعداء من أن تكون هذه هي الأجواء، أجواء إفريقيا التي تنتصر لكأس إفريقيا للأمم وتنتصر لحزن فتح المولدي على أن هذه البطولة ستقام مرة كل 4 سنوات، وكأننا بعد إسدال الستار على هذه النسخة سنفتقد هذه الجماهير وهذه الأجواء لمدة 4 سنوات كاملة. حسام، أي تظاهر أي شكل للجماهير عجبك في الاحتفال؟ ونحن نشاهد هذه الاحتفالات العديدة. كلنا نعرف أن كانت الأجواء مميزة في هذه البطولة، وأنا أقول أن الأجواء رفعت مكانة البطولة في القارة ثم في العالم. وأنا أقول أن ما أعجبني هذا الشخص الكونغو الديمقراطية، لأن كان ليس الرسالة فقط، ولكن كان أيضا يعني كل الجماهير وكل المشجعين يحبه كثيرا، وكانوا معهم لكل مكان، وهذا ايضا يبدو ان كان الجماهير في مكان. وفي الاحتفال، يعني بالاحتفال الجماهير يعني اكيد في الحركه اللي كان يعملها. نعم، الحركه التي كان يقوم بها. لا الاحتفالات، الحركه التي كان الاجمل. طيب، ومن الجماهير كاحتفالات الجماهير المغربية كما قلت بارها أن جماهير المغرب خاصة بعد فوزه، بعد النجاح، بعد انتصار أمام منتخب الكاميرون. وأنا أقول أن الجماهير خاصة جماهير المغرب قد لعب دورا كبيرا لنجاح البطولة إعلاميا ورياضيا. يا سلام. صابر، من اين تبدا ما شاء الله وانت تسجل؟ يعني انا اتمنى ان بس ترفع الورق، يعني ما شاء الله الورق اللي قدامك بس. الاسم بس الاسامي. اسمه ميشيل كوكا، اسمه ميشيل كوكا من بودونجا، اللي هو المشجع الكونغولي. طبعا القائد الكبير لمومبو اللي هو بيقلد حركته. لا شك على انه هذه اللفته هي الاجمل والاروع في البطوله، ويعني خلدت ذكرى هي خالده في الاصل، ولكن زادتها معرفه في الوطن العربي وفي المجتمع الافريقي بشكل عام. بس انا عايز اقول لك يا مشاري انه دايما احنا الانظار والكاميرات والاضواء كلها بتبقى مسلطه داخل ارض الملعب في كل البطولات العالميه والقاريه. في هذه البطوله اعتقد ان المدرجات خطفت بعض الاضواء من داخل ارض الملعب، وده يحسب للجان المنظمه ويحسب للجماهير
التي تابعت البطوله بشكل عام. شفنا مشاهد كتيره جدا، ليس فقط المشجع الكونغولي، مشاهد كتيره كل المنتخبات، حتى الزي الفرعوني الرائع الجميل كان حاضر في المدرجات. الجماهير كان حاضر بشكل جيد جدا. كل الجماهير كانت لها الازياء بتاعتها كانت موجوده وحاضره. ويمكن المغرب هي اللي بدات القصه ديت في حفل الافتتاح، لما كانت كل المنتخبات او كل القارات المشاركه في كل المنتخبات المشاركه في البطوله كانت ممثله في الرقصات وفي الاغاني في حفل الافتتاح، وبالتالي انعكست الروح ديت على الجماهير. شفنا التواجد الكبير جدا في المدرجات. مش هقول لك ان المدرجات خطفت الاضواء من الاثاره داخل ارض الملعب، الاثاره في داخل ارض الملعب بقيت حاضره بنفس القوه، ولكن كمان الجماهير كانت لها مردود اكثر من رائع. وشفنا مباريات داخل المباريات، يعني الجماهير لما بنشوف مثلا مصر بتلاعب كوت ديفوار، الجمهور المصري بينافس الجمهور الايفواري، المغرب بتلاعب مالي، الجمهور المغربي والجزائري كل المنتخبات عشان عيون فتحي عليك يعني، والتونسي وكل الجماهير العربيه. هذا اللي قصدته كل قصة في الزي الفرعوني. صحيح، كانت المشاهد كلها جميله. يمكن طبعا المشجع الكونغولي لا خلاف على انه خطف الاضواء، ولكن كمان كانت في لقطات جميله جدا في كل المنتخبات العربيه نالت الصداره بالطبع، لانها حظيت بمسانده كمان من الجماهير المغربيه. والشيء يذكر انت تتمنى ان تدعم الجماهير المغربيه مباراه مصر، لكن لا تنسى انه بنفس اليوم وفارق يعني ساعات 3 ساعات. يعني الجماهير اللي في طنجة ان شاء الله هتكون حاضره مع المنتخب المصري، وبعد كده تبقى تتابع مباراه المنتخب المغربي. فتحي، والله شوف، انا الارقام القياسيه تحطم ما تعنينيش. ما يعنيني في هذه البطوله اولا وان المدارج كانت فضاءات ثقافيه. المدارج ترى فيها كل الحضارات، والحقيقه لهنا نقول الحضارات الافريقيه تفوقت على الحضارات العربيه، لانه الامتياز للافارقه في التعبير على الفرح نتاعهم، عندهم حاجه ياسر حلوه ونحبوها برشا، وهي اللي تعطي اللون نتاع كاس افريقيا. في العربيه الارقام لا تهمني بقدر ما يهمني ما شاهدته وما عينته وما افتخر به من كونك الصور الرائعه نتاع الأربعة وخمسة وستة أعلام عربية مع بعضها، تلاحم الجماهير، تضامن بين الجماهير، الشعارات، وأنه كل الجماهير تغني شعارات المغرب، شعارات الجزائر، شعارات تونس معا. هذا الدرس الكبير اللي ناخذوه احنا، وأنه الشعوب العربية قربها الكورة ورددت الجماهير خاوة الجماهير المغربية في كل مناسبة. هذا بالنسبة لي أنا أقوى من كل الأرقام اللي لاحظتم على الجماهير العربية. بقطع النظر، شوف، الهزائم أو الانتصارات لا تفسد للود قضية. احنا كجماهير عربية، ونقولها من أعماق قلبي، من القليب، والله نحبوا بعضنا، والله نحبوا بعضنا. كي نقرب ونحكيوا مع بعضنا ونفطر مع بعضنا ونتقاسم، نحبوا بعضنا. تنافس داخل الملعب بالطبع. بعد انا قلت لكم في ال90 دقيقة انا ضدك، في ال90 دقيقة نربحك، في ال90 دقيقة سامحني نعمل كل شيء باش نربحك، اما وفي 90 دقيقة نبوسك ونعنقك. كان ربحتني نقول لك مبروك، كان خسرت نقول لك هرد لك، وانا هرد لك هذه تعبتني راه عام كامل وانا هرد لك. قولوا لي حاجه. ولما تلعب مع منتخب اخر اشجعك وادعمك، يعني انا وياك عادي. يا مان، نفس الدم نفس اللغه. جميل. كيف اشجع مثلا المنتخب السنغالي ونحبه، والنيجيري نحبه، بينما المصري والمغربي عندنا نفس اللغه باش نشجع. معناها اللغه، شعارات اللي في الملاعب المغربيه والمصريه انا اعرفها. يعني ستشجع المغرب كانها تونس، وتشجع مصر كانها تونس امام نيجيريا وامام السنغال. عادي عادي امر جداً. طبيعي. هذا بديهي، هذا مش سؤال. هذا بديهي، هذا امر بديهي. هذا انت تجاوب عليه. نعم. لانه امر عادي وعادي جدا. عشان قلت لك انا يوم الاربعاء انا تو رغم اللي مانيش معني بصوره مباشره، مش تونس. يوم الامتحان، يوم الامتحان يكرم العربي وينتصر ان شاء الله. ان شاء الله. صابر، دائما ما يرددون الجماهير المصريه بتوقيت 8 يفكرون ويحلمون ويطمحون في مساله ان يفكرون في مساله ان لما لا تكون النجمه 8 وهي على طريق 8. شنو التعبير خرج
امتى بالضبط يعني؟ يا اخي حتى هي موزونه، الفراعنه والثامنه، يعني هي موزونه على نفس هي على التوقيت الثامنه على ولا نفس توقيت القاهره على نفس الوزن. هي ان شاء الله الثامنه في الطريق. متى خرجت الجمله التسميه؟ بعد السابعه ولا لها علاقه في نادي الاهلي ام الزمالك؟ هي تاخرت شويه عشان نبقى منصفين. الثامنه تاخرت شويه لان احنا كنا قاب قوسين او ادنى من حصد الثامنه في 2017، وكنا قاب قوسين او ادنى اكثر من حصد الثامنه في التعويض في 2021 لما خسرنا بركلات الترجيح. اتاخرت كتير، يعني آن الاوان انها تكون على طريق الثانيه. صحيح ان شاء الله. لكن عيون بدر، نظرات بدر انه يفكر في الثانيه في الثانيه. ومواجهه مصر يا بدر بتوقيت الثامنة مساء بتوقيت مكة المكرمة. إذن الثامنة والطريق على الثامنة ولمصر الثامنة ولتغرير هذا المنتخب زعيم قارة أفريقيا ب7 ألقاب يطمح للثامنة. نتابع هل تنجح الأرقام المصرية في الاستمرار؟ دائما ما يكون حاضرا المنتخب المصري. المنتخب المصري عودنا أن من خلال البطولة يكون محاضر رغم الصعوبات والضغوطات، لكن يبقى مرشح في كل بطولة من بطولات كأس أفريقيا. صحيح يا مشاري، علاقة تاريخية. إذا ذكرت الأمم الأفريقية ذكر المنتخب المصري، وإذا ذكر المنتخب المصري ذكرت الأمم الأفريقية. علاقة تاريخية منذ البداية، منذ التأسيس. يعني تخيل لما كانوا الثلاث دول المؤسسين، مصر والسودان وأثيوبيا، السودان تراجعت بشكل كبير وبقي المنتخب المصري. أثيوبيا تقريبا اختفت وبقي المنتخب المصري. فترات الفراغ حتى متعودين دايما في كل الأندية وفي كل المنتخبات بتمر بفترات فراغ كبيرة جدا. فترات الفراغ دي تقريبا شبه مش موجودة مع المنتخب المصري حتى لما غاب. دلوقتي بنتكلم مثلا من 2010 حتى الآن لم يحقق المنتخب المصري اللقب، ولكنه كان حاضر في النهايات لأكثر من مرة. حضر في نهائي 2017 وحضر في نهائي 2021، وبالتالي قريبا جدا كان هو. حتى لما كنا بنقول ان المنتخب المصري هو اقل المرشحين من المنتخبات حتى العربيه والافريقيه للوصول للنهائي، كان حاضرا بتطلعاته وباصراره وبرغبه. مهما تعاقبت الاجيال من لاعبين ومن مدربين يبقى المنتخب المصري دائما حاضرا بقوه وبتاريخ وبعراقه في ثوابت موجوده في البطوله. كانك تقول مصر هي الثابته والبقيه متغيرون. يعني اقدر ده ملخصها. برافو عليك. وانا عايز اقول كمان انه حتى انا سالت بتقول برافو عليك من حق يعني الارقام القياسيه كلها بترفع الرايه البيضاء للمنتخب المصري. كل الارقام القياسيه الايجابيه موجوده او مسجله باسم المنتخب المصري، بدايه من عدد الانتصارات وعدد المباريات وعدد المشاركات وعدد الاهداف واقل الهزائم مقارنه بعدد المباريات اللي بيخوضها، وبالطبع عدد رقم كبير في نصف النهائي، عدد الالقاب التواجد في نصف النهائي. وكان عندنا رقم مميز جدا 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 في التواجد في النهائيات لما كنا بنوصل للنهائيات. بعد الفتره الاخيره الحقيقه سوء الحظ طاردنا بشكل كبير، ولكن ثقتنا كبيره باذن الله ان احنا هنتغلب على سوء الحظ في هذه الفتره وتبقى. انخفض صوتك، يعني هل هذا هو يعني حرص ام تردد ام لا ام قلق؟ يعني شنو يعني شعرت في شوف هقول لك حاجه بكل صراحه. ايوه تكلم بصراحه. احنا ما وجدنا الا نتكلم بصراحه وبشكل مباشر مع المشاهد والمتابع. انا تحديدا لا اتفائل بكثره التفاؤل. وحط تحتها لا هذه فلسفه، هذه لازم لا اتفائل بكثره التفاؤل. ايوه لما بنتفائل بشكل كبير جدا. من اللي يتفائل؟ المنتخب المصري. يعني احنا من يتفائل؟ الجماهير دائما متفائله طبعا، ودائما ما تشجع ودائما ما تؤازر ودائما ما تدعم. دائما لما حتى مش مصر على فكره كمان المشاري، لما بتلاقي اي منتخب عربي رايح لمكان وهو المرشح الاول، ايوه دايما بتحصل دخلت بكذا موضوع ورحت يمين ورحت يسار. احنا نبعد عن التطير. لا ايوه لا تتفائل. اي نبعد لا مالهاش علاقه، ولكن يعني ايه خلينا نبرة صوتك خلينا نسميها تفاؤل حذر. تفاؤل حذر، يعني ده اصدق شوف فتحي سجل، انا شفت عيني على فتحي سجل، لكن بدر عنده تعليق وارجع لفتحي. لا والله عندي تعليق، بس انا مقدر مشاعر صابر. مشاعر اوصف المشاعر. طبعا في اشياء بنتكلم بالمشاعر اكثر من نتكلم بالعقل بالموضوعيه. عدا فرعنه الارقام. كلام خطير ده. عدا فرعنه الارقام. فرعنة الارقام. يعني ليش؟ لان ذكر شيء مو منطقي لا سمح الله وغير صحيح. لان الثابت في كل كاس افريقيا الامم على مر التاريخ هو منتخب مصر، والاخرون متغيرون. انا سالته صح، هو قال صحيح. طيب لا لازم ان يكون متسم ببعض التواضع. افريقيا
هي فيها ما شاء الله طاقات، قدرات، منتخبات، اساطير. انا بعترف على ان اعتراف، بس احذر كلامك قد يفسرنا صابر مغرور لا سمح الله. لا انا عايز اقول لك واضح. لا شوف، لا اريد ان يجنح الى الغرور، انا بالعكس، لكن انا اؤكد على شيء. لكن احنا نتعود ان بدر يتكلم بصراحه. انا بتكلم بصراحه. طيب كلنا نقر على أن المنتخب المصري بين المنتخبات العربية أكثر منتخب يجيد السفر نحو المسابقات الإفريقية، وكنا نحط مقارنات. يعني لو نقارن بين حضور مصر على مستوى الإفريقي، خليني أكمل، على مستوى كأس إفريقيا الأمم وحضور مصر على مستوى كأس العالم، هناك فارق شاسع. طيب فأنت ذكرت فرعنة الأرقام، وهو زعيم القارة ب7 ألقاب، وهو وصل في 14 مناسبة لنصف النهائي. هذه أرقام ثابتة. طيب تفضل. لكن هذا لا يلغي الآخرين. هو لغى الآخرين؟ لغى الآخرين. لا هذا أمر آخر. الثابت هو مصر. أنا سألته لأنه هو أنا سألته هل هو الثابت والبقية متغيرون؟ قال نعم. لا صابر عفوا بس يكمل. حتى لا نعطي شعور على أن المطلق هو منتخب مصر والآخرين مجرد متحولين. طيب نضرب مثال، المنتخب المغربي والمنتخب مصر هو يملك 7 وأنت تملك، وأنت طموحك أفضل في مسألة أن تصل إلى الثانية وهو الثامنة. فرعنا وين بس عشان لا الفرعنة وين بس؟ يا سيدي انا لا اتكلم عن الفرعنة. انت لماذا تنزعج؟ احنا في نقاش. انا اقول لك فرعنة الارقام. صدقني، فرعنة الارقام، يعني الارقام ليس يؤخذ بها دائما في اعتبار من هو الافضل. هذا الشعور، انت بديت بالشعور، هذا الشعور اللي وصل صابر لك. هذا اللي وصلني، هذا اللي وصل لك. يعني ما فيها سوء نية. انا بقول على ان المنتخب المصري ان كان، وتحديدا ان تكلمنا على هذه النسخة، المنتخب المصري وصل بين 4 افضل منتخبات موجوده. جميل، عشان نغير الفكره بنفس الفكره نفس اللي بعطيك بس فتحي انا متاكد عند التعليق. طبعا دي تعليق وانه بطبيعه الحال صابر عنده الحق، وصابر من حقه انه يتحدث على تاريخ مصر، والكلنا نفتخر بتاريخ مصر، وانه مصر انا سميته معناه هو سفير الكره العربيه في افريقيا، هو زعيم الكره العربيه في افريقيا. لكن ما الومه شويه على صابر، لوم متاع اخوه، لانه انا نقول مازال ترى 48 ساعه كلنا مصر، 48 ساعه كلنا مغرب. طيب مش وقته باش خلي من بعد الحساب. تكلم بصراحه، شنو اللي تلوم على صابر؟ طيب تعرفها الصراحه اللي عندي. لا طيب انت يعني كانك تهادن او وانه كنت مفضل، وانه احنا نحكيو على مصر، احنا نشكروا مصر، مش صابر يحكي على مصر، يعني يدعم منتخب بلاد. هذا لا تلوم بحب الوطن. لا تبعني. صابر راهو انسان سمعتش، وانت تبارك الله عليك ذكي ياسر، تعرفش قلت له بيه صوتك خفت وقت اللي يحكي على ارقام اللي هي ثابته ما ينزعكم فيها حد وينزعنا فيها حد، اكيد كان صوته عالي. وقت اللي قلت له بعد 48 ساعه صوته خفت. لماذا؟ تواضع يمكن. هذا رد على بدر. لانه صابر هذيك طبيعته يحب يجي من خلف، يحب يبدا عمل وكانه مصر. لا طيب ما استنى مصر تربح. تو تشوف صابر يعمل دور على هنا. جميل. دونت وانا عيني عليك في الورقه ان لما سالته هو ثابت، مصر ثابت وبغيه متغيرون. هذه الارقام وبدر وصفها في فرعنه الارقام. لا فتحي لا انا من شوف ليله مقابله الثابت واحنا متغيرون. انا نجم نجاوبك لك احنا الثابت في كاس العالم وانتم المتغيرون. ما اختلفناش. اي جميل. لا العباره واني العباره خايبه، العباره ما تليقش. لا بس الوصف. الوصف العباره هو الوصف. احنا متغيرون. احنا العروس نتاع يا فتحي، احنا العروس نتاع العرب. اديني فرصه بس. ونحبوا مصر هي سفيرتنا. لا هي ام الدنيا. اما حتى احنا ابوها شويه عنه شويه. اسمعني بقى. طيب اسمعني، اديني فرصه. لا بعطيك فرصه. فرصه كامله. انتوا الاثنين انت وبدر خدتوا الحوار في زاويه ثانيه خالص. مشاري بدا الكلام عن تاريخ مصر مع افريقيا، انا اتكلمت عن تاريخ مصر مع افريقيا. الحوار كان في هذا المبدا. لا احنا بنتكلم
لا جبنا سيره تقليل من منتخبات عربيه ولا قارنا هذه ارقام، منتخبات عربيه. هذه ارقام. هو السؤال عشان بس انتوا واضح ان انتوا كنتوا سرحانين انتوا الاثنين. سرحانين. السؤال سرحانين. اوكي كمل. لا رجال ما قطعتكم. رجال كمل يا صاحبي. بعطيكم تحت فرصه. تفضل تفضل. سرحانين. الحوار كان كله على الارقام وعلاقه مصر افريقيا كتاريخ. انا اتكلمت كتاريخ وذكرت ارقام. بناء على هذه الارقام مشاري ترجم الارقام لجمله. ماشي. انا ترجمتها لسؤال لجمله. الارقام انا اتفقت مع هذه الجمله على اساس انها ترجمه للارقام. استنى بس لا كان فيها غرور. وحتى بدليل ان انت نفسك انت وبدر بتقولوا لما بنتكلم على المنافسه اللي احنا فيها في قلق، وانا بعترف ان في قلق ولا بعترف. احنا كل اللي اتكلمنا فيه انه احنا بنتكلم على ارقام لا حد يختلف فيها. تاريخ ثابت يا صابر. تاريخ ولا تتفرعن زي بدر ما بيقول. انا عايز افهم يعني ايه بقى فرعن. انا بس يعني انا اعطيك استنى بس يا مشاري اكمل. لا حقك. يعني مصر فازت بلقبين وانا قلت ان هم 7. مصر اقل منتخب في الانتصارات وانا قلت اكثر. ده اللي انا قلته. فانا ايه اللي في الحوار اللي فرعا غير انت عرفت الارقام وهي لا بدر عفوا يكمل. لا يكمل صح. كان الحوار اكتمل. البدايه بكل بساطه كان بيسالني على الارقام وعلاقه منتخب مصر بافريقيا. يعني كانك يا صابر عفوا انا بعطيك بس تسمعني. اذا لو كان التاريخ لبدر وفتحي نفس تاريخ مصر قاموا يتحدثون. ما كناش اتكلمنا اصلا في الحلقه. يلا شوف كان زمان بدر ولا انا سمعت لك. يلا تفضل. انا سمعت لك. تفضل. باش نوضح الرؤيه حتى لا يؤخذ عني انني متحامل على المنتخب المصري. انا قلت لك اننا كنا الى وقت قريب او بعيد نستدل كإعلاميين مغاربة وتونسيين ويمكن حتى جزائريين أن المنتخب المصري بين المنتخبات العربية هو اللي يعرف يسافر إلى البطولات المجمعة إفريقيا. قوته في هذا والأرقام تؤكد تدل على ذلك. لكن فرعنة الأرقام. لماذا تكلمت على فرعنة الأرقام؟ لأن الاستنتاج كان خاطئا. قدم الإشكالية بطريقة جيدة لكن الاستنتاج لم يكن موفقا فيه على الإطلاق. طيب لأنني لا يمكن أن أقول أنا الثابت وأنتم المتغيرون. أنا سألته. لا يا بدر لا يمكن أن نلغي تاريخ المغرب الكروي ولا يمكن أن نلغي تاريخ المغرب الكروي. ألغيت يا صابر. خليه يرد عليك. يا بدر انت بتتحسس دي قصه ثانيه. انت بتتحسس الكلام دي قصه ثانيه. خليني بقى اتكلم. انا سكت والله. خلينا نتكلم. انت بتتحسس دي قصه ثانيه. كلمه بتفرعن دي كلمه قاسيه جدا، كلمه صعبه جدا انها بتتقال. انا قلت يا اخي بس اديني فرصه اتكلم. عطى فرصه. انا دلوقتي كنت بذكر ارقام وبدات من الاول من سنه 57 لما مصر توجت باول لقب حتى الان. في اخر 3 نسخ مصر موجودة في النهائي مرتين، حتى لو لم تفز فهي موجودة دايما قريبة من منصات التتويج. انت ترجمت هذه الارقام وانا قد اتفق بنسبة كبيرة جدا مع هذه الترجمة، ترجمة منطقية جدا. فريق من اول او منتخب موجود من المؤسسين وبيفوز باللقب وحتى الان قريب دائما من منصات التتويج، اذا فهو ثابت. وحديثنا عن ارقام وليس اراء. اذا بالضبط. اذا فهو ثابت من اول بطولة حتى اخر بطولة. يعني بس انت وصفك هذا تحس انه منطقي دقيق في انه تحسس. لا هو تحسس بتحسس بالموضوع. وكمان كلمه تفرعن قاسي جدا. للمره الثانيه بكرر انا كمنتخب مصر. سيبك انا حاليا عربي بتكلم كعربي. سيبك من ان انا مصري. انا كعربي بس عندي منتخب موجود من اول لقب حتى اخر لقب موجود. وانا سالتك ثابت موجود بينافس. ترجمه الكلام ده ايه لما يكون موجود من اول لقب بينافس حتى اخر لقب. انا بس مش عايزها العمليه تبان. لا انا العمليه فعلا زي ان فيها غرور. بالعكس بس انت ذكرت نقطه جدا مهمه وخطيره يا صاحبي. بس عفوا انا مش عايز بس انت قلت لو هو التاريخ استبدل قلت الحلقه كلها لبدر وفتحي على سبيل الدعاء. لا على سبيل الدعاء الحلقه واحده. لا على سبيل الدعاء بس اعطيتك نسمع فتحي. لا شوف كما عباره الفرعنه اللي قالها بدر مستك. احنا مش مستنا، احنا جرحتنا، مش متغيرين. احنا ايضا ثابتين. انا لو نحب مصر وقبل 48 ساعه ماذا بيا مصر ومش بكل جوارحي مصر تربح وتترشح، ولكن ما تجرحنيش.
انت من 2010 تو تجبرني باش حتى الجماهير من 2010 2013 يا سي فتوح، خلينا نجاوب. يا سي فتوح من حقه، هو عنده ارقام بالاخير. ودي همش نعطيه رقم. اعطيه رقم يلا. بس خلينا نعطيك رقم. بس دقيقه يا صابر. لا ما قاطعك. لا بس دقيقه. لا انا كلمه واحده انت حصه واحده كلها حصه خديتها. هو قال انت لو التاريخ عندك حصه كامله. يلا تفضل. بالله 2010 2013 وين مصر؟ شاركت في كوس ما تأهلت. لم تتأهل مصر وما أدراك. احنا قلنا لكن عنده 7 ألقاب. ثابت. هو عنده 7 ألقاب. وانا عندي 7 مشاركات في كاس العالم. عندك 7 مشاركات. يعني من حقك مشاركات في كاس العالم. بس يكمل. اعطيك كمل. بس ينهي. لا غير جمله. نحب مصر تنتصرنا على الاربعه وبربي قلت لك يا صابر امان. خلينا احنا نشكروا مصر. جمله واحده. خلينا احنا نشكروا مصر. طب انا هقول لك جمله واحده. لما مشاري ترجم الارقام انا سالت يا صابر الحين تمسكها بي. انا سالت. تفضل. انا اقسم بالله لم يخطر في بالي تونس، لم يخطر في بالي لا تونس ولا جزائر ولا مغرب ولا الدول العربيه. احنا بنتكلم على افريقيا، دول افريقيا. وحتى لما قارنت مع اثيوبيا والسودان اللي كانوا موجودين في البدايه لم يخطر في بالي. انتوا خدتوها في زاويه ثانيه خالص. لم تخطر في بالي من الاساس. انت كررت يا صابر. انت ليش زاويه ثانيه؟ هم ماخذينها هم يا حبيبي من حقنا يا صابر. يا صابر من دون اثاره حساسيات. خل الجمله بس يا بدر عشان نعطيك تفضل. اتفهم من الكلام ان انا بقول ان مصر هي الافضل مقارنه بالمغرب وتونس وكده. انا اقسمت. بس انت تتكلم عن ارقام. هي ارقام. اديني فرصه. تفضل. انا اقسمت واقسم مره ثانيه لم يخطر في بالي لا المغرب ولا تونس. انت بتكلمني عن افريقيا بس. ولما بنتكلم من اول بطوله حتى الان، انما هم انت تتكلم عن كل افريقيا. خلاص حسام يفصل. حسام مصر يا حسام. نعم. مصر ماذا تعني لك مصر وانت من رشحت مصر في اول يوم حضورك واكثر شخص دافعت عن مصر؟ انا اقول ان لا يمكن ان نتحدث عن كرة القدم في افريقيا ونترك التاريخ. هناك علاقة قوية في التاريخ والزمن الحال. انا من البداية حتى الان اثق ان منتخب مصر قوي. وهناك واذا شاهدنا جيدا المباراة الماضية بين كوت ديفوار ومصر، هل هناك فرق في المباريات الماضية والمباراة بين منتخب مصر وكوت ديفوار؟ لا، هناك فرق كبير. أن مظهر منتخب مصر في ربع النهائي كان هناك فرق قوي جدا. لماذا؟ لأن نعرف أن منتخب مصر يلعب بخبرة. وأنا سألت صابر هل مصر هي الثابتة، هي دائما الأقوى وفق الأرقام والتاريخ وبقية المنتخبات هم المتغيرون؟ أنا أقول أن منتخب مصر يبقى دائما قوي. لماذا؟ لأن نحن نعرف أن منتخب مصر كثير من الأوقات يشارك مع اللاعبين المحليين. وهناك في مصر هناك دور كبير، هناك أندية كبيرة. إذا لم يوجد هناك نجوم، ونعرف أن داخل مصر هناك لاعبون ممتاز. أنا أعرف من أكثر لاعب يعجبك في مصر قائد الفريق؟ أقول أن إمام عاشور. ومن القائد؟ القائد محمد صلاح. نعرف أن محمد صلاح في هذه البطولة أنا أقول أحسن وأفضل بطولة لمحمد صلاح. جميل. محمد صلاح النجم والأسطورة دائما ما يكون حاضرا ومؤثرا داخل الملعب وكان قائدا بتصريحات. نتابع معكم محمد صلاح من خلال هذا التقرير. سؤال جميل ختم من خلال هذا التقرير للأسطورة محمد صلاح. هل سيكون هو القائد المؤثر في مسألة أن تعبر مصر أمام منتخب ليس بالسهل بحجم السنغال وكذلك الضغوطات التي عاشها الفترة الأخيرة مع أنسلوت في ليفربول والضغوطات الإعلامية؟ فرصة كبيرة لمحمد صلاح رغم أن الكثير أن ينقذ من خلال هذا الموسم ووصل إلى مرحلة كبيرة وكذلك للرد على المشككين. يا صابر، محمد صلاح حامد محروس غالي، اسمه الخماسي. محمد صلاح حامد محروس غالي، وربنا بيجعل لكل واحد من اسمه نصيب، وهو غالي ومحروس من العين إن شاء الله، وحامد لربه ومحمد وصلاح والنجاح كله إن شاء الله. يعني محمد صلاح مساء فراعنة هذا الأرقام والحين محروس من العين. حقك يا صابر،
انت حقك والله يا صاحبي. اللي عنده محمد صلاح، اللي عنده محمد صلاح يعني محمد صلاح ثابت والبقيه متغير. اللي عنده محمد صلاح عمل فيها نفس مؤمنه. دي دعابه فتحي وانت تعلم جدا، دي دعابه. يلا كمل احنا هم سعداء. انا والله بدر وفتحي والله العظيم هم بيحبوا محمد صلاح احنا بنحبك وبنحب مصر ونحب المغرب ونحب الكل. عارفين ان هي دعابه مش نختلف على كل شيء الا على صلاح. خلاص تفضل يا صاحبي، تفضل يا صاحبي. والا على مصر. قل فيه شيء. محمد صلاح في رايي الشخصي صوره مصغره من مصر. شخصيه مصر شبه شخصيه محمد صلاح، وشخصيه محمد صلاح شبه شخصيه مصر. بمعنى محمد صلاح في بدايه البطوله كان في تخوفات حول مستواه، وبالرغم من ذلك تخيل محمد صلاح يغيب من المستوى ولكن التاثير حاضر، القيمه موجوده، حتى لو لم يقدم المستوى اللي احنا منتظرينه منه في المباراه هو اللي بيكون حاسم، والهدف الحاسم بيكون عن طريق محمد صلاح. زي مصر، منتخب مصر من الممكن انه يظهر في بعض المباريات بشكل يدعو للتخوفات، وانا في بعض المباريات كنت مش هقول لك متخوف، كنت قلق جدا من مستوانا مثلا امام بنين او زيمبابوي، ولكن المنتخب المصري دائما حاضر في المناسبات الكبرى وفي الاوقات الصعبه وفي الاوقات الحرجه. لذلك محمد صلاح هو انعكاس لصوره منتخب مصر، وده قائد حقيقي بيعكس القيمه. القائد ده دلوقتي محمد صلاح حتى شخصيته اتغيرت، انا بشبهه في هذه الفتره بما كان يحدث مع ميسي، ليونيل ميسي، ان حتى ميسي حتى واجه بعض الصعوبات وبعد كده خسر بطولتين قاريتين، نفس اللي حصل مع محمد صلاح، خسر بطولتين قاريتين، واعتقد ان هو في الطريق الان لحظ اللقب فيه لما يوصل ان شاء الله للنهائي الثالث في تاريخه مع المنتخب المصري، ان شاء الله يتوج جهوده لانه يستحق. وعايز اقول لك كمان انه من الاهداف اللي موجوده لدى اللعيبه واللي البعض اتكلم فيها، طبعا الهدف الاول انه اسعاد الجمهور المصري باللقب الثامن، واسعاد حسام حسن، ولكن من ضمن اهدافهم ان هم يتوجوا مشوار او يساعدوا محمد صلاح في تتويج مشواره الرائع مع منتخب مصر بالصعود على منصه التتويج وحمل الكأس الغاليه ورسم النجمه الثامنه على تيشيرت المنتخب المصري. عايز اقول لمحمد صلاح شكرا على كل ما قدمته، وننتظر منك المزيد. شكرا للاستمرار، شكرا للاستمرار، وشكرا على ما قدمته، وشكرا على ما ستقدمه ان شاء الله في القادم للمنتخب المصري. اذا محمد صلاح سجل اهداف كثيره، مؤثر في الملعب وكذلك مؤثر خارج الملعب بتصريحاته، وسبقا أشدت في محمد صلاح لأنه يسجل أهداف. محمد صلاح أكثر نضج، قائد يدافع، يحفز، يشجع، دائما ما يكون قائد للمجموعة ويكون انعكاس لروح الفريق. كل هذه الإيجابيات في حجم وأسطورية محمد صلاح. شوف الكأس الأفريقية هذه بتاع محمد صلاح تختلف إطلاقا على كل الكؤوس الأفريقية اللي شارك فيها، لأن الكؤوس الأفريقية السابقة اللي شارك فيها ومن سوء حظه وحظ مصر وأنه لم يفز بهذا اللقب القاري الذي ينقص السجل نتاعو. كأس الأفريقية السابقة الكل يأتي محمد صلاح وهو الأسطورة الإنجليزية، أكبر هداف في منتهى المستوى متاعه، في روعة المستوى، وبطبيعة الحال يجي معناها منتشي. المرة هذه محمد صلاح جاء للمنتخب المصري وهو عنده في قليبه رسالة يحب يوصلها ليفربول، رسالة يحب يوصلها للشعب المصري، رسالة يحب يوصلها للناس اللي تحبه وكلنا نحبوه، للشعب للرياضيين العرب. راني ما زلت موجود، راني محمد صلاح ما انتهيتش، لأنه رسالة أقوى ما يمكن. وهالرسالة هذه ضعفت برسالة ثانية وحملها لنفسه حتى على كتافه وعاودها كل التصاريح نتاعو. عندنا زوز 3 لاعبين نلعبوا في اوروبا والباقي محليين. 2 وربع مثل ما قال حسام حسن، محترفين وربع، واصبحنا 3/4 والجو المرح ما بين محمد صلاح والمدرب صحيح. وروح الفريق. ما معنى هذه الرسالة؟ معناها رانا احنا حاملين شعار وانه فما جيل جديد، احنا 2 من اوروبا ولكن الفريق الكل راهو محلي، راهو مصري، راهو من البطولة المحلية. واذا كان يوصل الفريق المصري بفضل البطوله المحليه لنصف النهائي، ما نجمش يكون يوصل محمد صلاح فقط صحيح. او مرموش فقط. نعم. اذا محمد صلاح هذا
في التقرير في التقرير قال بدايه موسم ولا نهايه موسم نهايه مشرقه. انقاذ الموسم. لا انقاذ لا. محمد صلاح بدايه موسم مشرق مش انقاذه، لانه لو يفوز بكاس افريقيا سيعود بطلا، ومش يكون بدايه موسم كبير جدا لمحمد صلاح. اعطيك تحت الفرصه بدر، بس لكن اسال صابر، محمد صلاح هو اسطوره مصر بشكل عام، هو الاسطوره رقم واحد؟ لا ده فيها كلام كتير دي، لا فيها كلام، لا فيها اساطير، في اساطير كتير كل واحد زمنه، يعني انا ما اقدرش اتجاهل يعني لا انا نتكلم عن منتخب مصر اسطوره زمنه طبعا لا خلاف على يعني هو رقم واحد طبعا في الكوره في الفتره الحاليه اللي هو الاسطوره. لا هو الفتره الحاليه طبعا. لا ما اقدرش في التاريخ، انا كلام في التاريخ. لا ما اقدرش في ضمن الاساطير لا يمكن ان تلغي محمود الخطيب، محمد ابو تريكه، اسماء لا في اسماء. محمد صلاح يعني حقق انجازات بالاحتراف، وحقق دوري الابطال، وحقق ارقام قياسيه في اكبر دوريات العالم. يعني ما وصل انه يكون هو الاسطوره في تاريخ مصر. ما اقدرش اقول الاسطوره الاول ولا الاسطوره الثاني او الثالث، هو طبعا على راس الاساطير المصريين. هناك من يصف محمد صلاح هو اسطوره العرب كامله. وجهه نظر تحترم. انا وجهه نظري انه لا، يعني في من ضمن طبعا اسماء كثيره. لا انا ما اقدرش اقول اسماء، في اسماء اكثر من اسماء. انا هو اعطاك الاجابه وانت لم تلتقط الاجابه. تفضل. قالك على انت التقطتها. يلا اعطينا الالتقاطه، صابر قالك على راس الاساطير. ايه يجي على راس الاساطير، يعني اسطوره الاساطير مع على راس الاساطير مع فلان. فبالتالي انا اوافق. من الاساطير. لا انا هو من الاساطير، لانه اوافق على انه في كره قدم مصريه اعطت مين. انت ما شاء الله انت مين اذكر. يعني مثلا اقول لك محمود الخطيب، اقول لك حسن شحاته، اقول لك محمد ابو تريكه. لا احسن اساطير كلهم اساطير. بس دائما يعني مثلا هناك من يصف كثير من النجوم انه هو الاسطوره الاول في منتخب بلاده، في تاريخ بلاده. يعني هل حسمت حتى الان مارادونا ولا ميسي؟ مين فيهم الاسطوره الارجنتيني؟ لسه في هناك من يصف، هي اراء. هناك من يقول ميسي، هناك من مارادونا. بيوصفوا الاسطوره يعني بمعناه المصري. يعني ماذا اعطى لمنتخب مصر ولكره قدم مصريه؟ ماذا اعطى لبدر الدين الادريسي؟ بالنسبه لي محمد صلاح. حجم محمد صلاح إن سألت أو إن طلب أحد المدربين أن يكون له سلاح ليفتح له طريق النجاح والفلاح سيختار محمد صلاح. سلاح ونجاح وفلاح وصلاح. طيب وانا ساعطيك مثال فرعا فرعا. اي والله خذها من بلوتوث من صابر. مغربي وافتخر، ولكن مؤمن بانه في الحضارات الانسانيه في حضارات مؤثره في صناعه الثقافه. فرعا. احنا الان سلاله كل هذه الحضارات يا اخي. صحيح. احنا الان كموجودين كفكر كتصرف كسلوك، احنا يعني امتداد لكل هذه الحضارات التي حكمت الإنسانية على كل حال. نرجع لمحمد صلاح الذي يحكم كرة قدم العالمية وأيضا بعض من كرة قدم العربية على كل حال، لأنه واحد من ضمن أساطير التواجد ولله الحمد اليوم بعدد كبير على المستوى الدولي. محمد صلاح، وحتى أعطيك مثال، فتحي قال شيء على أن محمد صلاح اليوم مختلف عنه في الدورة السابقة. تمام. اختلافه هو هذا اللي قدروا التقديم الجيد المدرب حسام حسن. بمعنى انا اتذكر مباراه البنين، محمد صلاح شبه مختفي في المباراه، والمباراه مشات للاشواط الاضافيه ولكن احتفظ به، وهو من جاء بالهدف النهائي الذي حسم المباراه. من نوعيه اللاعبين اللي في جزء من الثانيه ينهي بالصناعه او بالتسجيل. شوف انت تملك سلاح تبرزه في اللحظات الحاسمه، رجل خبره، رجل يعرف جيدا زمن المباراه كيف يروح، يعرف مثلا متى يظهر. نعم. وفي اي وقت يمكن ان يشرق كالشمس التي تشرق على الارض. فبالتالي محمد صلاح لاعب لا يمكن الاستغناء عنه في منتخب مصر. انا مرر كلمه من بدر الى فتحي على طريقه محمد صلاح. لا بالطبع. شوف، وقت اللي تقولوا هل هو الاسطوره رقم واحد في مصر تظلم. اقول لك علاش. لانه مثلا محمد ابو تريكه ومثلا محمود الخطيب وقتها فما وسائل الاعلام هذه، فما التلفزات هذه، فما الاعادات هذه، فما لو بالامكانيه محمود الخطيب اليوم ومحمد ابو تريكه اليوم بوسائل بالتلفزات اليوم ربما تقول احسن لاعب في العالم.
أنا متأكد أن هناك من الجماهير المصرية نسبة تقول أن محمد صلاح هو أسطورة مصر في تاريخ الكرة. يا ولدي أنا أنا ما ذكرت الكل، أنا متأكد أن هناك نسبة. أنا شوف نقول صح عليهم مصر إيه؟ عندهم أساطير، إيه؟ مش أسطورة، أساطير. من أسطورة تونس؟ من أسطورة تونس؟ العديد. لا الأسطورة رقم واحد، أنت تتكلم بصراحة. كثير. لا لحظة، هو وصل من أسطورة تونس؟ ليش ما أقول لك طارق ذيب؟ خلاص ذكر يعني السؤال منطقي، يعني هناك السؤال منطقي في مسألة من الأسطورة. هو تهرب من الإجابة أو عنده إجابة اللي هو بدر وصابر. أشملكم أنت ذكرت من أسطورة المغرب. كيف؟ أسطورة المغرب من في كرة القدم؟ أسطورة المغرب هو العبد مبارك. حصل. ذكر اسمه. ها صابر تقول انت في سؤال في اجابه. في اجابه. العربي مبارك كذا. انا اقصد ان السؤال منطقي، لكن صابر لم يتكلم في اجابه واضحه. هذا قصدي انا، صح ولا لا؟ وصولا الى هاي فتحي شرير، مش بقول لك شرير. هو في السؤال يطرح. لا وإحنا نتكلم عن هداف الدوري، ووصل الى قائمه من الاسماء الكبيره في الارقام الانجازيه في اكبر دوريات العالم، ونتكلم عن محمد صلاح من حقق دوري ابطال اوروبا ومن كان مؤثرا ومن اعاد لقب غايب لسنوات الدوري الانجليزي لليفربول ومن نتكلم عن الاجابه تكون زي ما انت عاوز. اي لا تسال وعايز الاجابه تكون زي ما انت عايز. لا انا اسال، انت مو مساعد تقول ارقام، انت مو مساعد تقول ارقام، انا اقول لك ارقام محمد صلاح. لا انا ما بقارنش ما بين اثنين في جيل واحد، عشان زي فتحي ما قال لك لو كان في فتره زمن الكابتن محمود الخطيب، كابتن حسن شحاته، مع صديقنا محمد ابو تريكه، لو كانت في زي ما قال لك فتحي كانت المقارنات هتختلف بشكل او يفصل. يفصل محمد صلاح. انا اقول ان اكد محمد صلاح قيمته وقيادته في هذه البطوله، ليس في الاهداف فقط، ولكن حتى في الاداء وخلق الفرصات. وانا اقول ان محمد صلاح يقدم احسن بطوله في افريقيا في التاريخ. هو رقم واحد في مصر. انتظر حتى انت تتهرب يا حسام، حتى انت تتهرب من الاجابه. في هذه البطوله سجل 4 أهداف، وهذا اقول ان هو المستوى واعلى مستوى في بطولات كاس افريقيا من محمد صلاح. وسؤال في تاريخ مصر، في تاريخ مصر. اي من رقم واحد؟ سؤالك سؤال صعبة جدا، ولا يمكن ان وانت تريد ان تتهرب جدا. لماذا؟ هناك فرق كبير في كرة القدم مصر، لأن إذا نتحدث عن من هو رقم واحد الأسطورة، هناك في مصر فرق كثير. لماذا؟ لأن في التاريخ منتخب مصر ما قدم محمد أبو تريكة. أنا كنت صغير ونشاهد في التلفزيون. نعم. كل وقت في أي مكان أبو تريكة صحيح. في منتخب مصر. هل ما قدم محمد صلاح في منتخب مصر في بطولة كأس أفريقيا بحجم ما قدم النجم أكبر مما قدم أبو تريكة؟ ننتظر يعني. الجواب يكون لا. واضح. لكن إذا نتحدث عن نجوم هو نجم مصري نقول محمد صلاح. أنا أقول في منتخب مصري أبو تريكة، أقول أن أبو تريكة أحسن هو رقم واحد، ولكن ليس في كرة القدم مصري. هناك فرق كبير في المنتخب. أنا أقول في المنتخب، لأن في كرة القدم نعرف أن محمد صلاح نجم من نجوم إفريقيا، من نجوم العالم. جميل. تعلق المدربين المحليين نتابع ونتعرف عليه من خلال التقرير. نتابع. المدرب المحلي انتصر وفاز مع آخر 3 أبطال في بطولات الكؤوس الأفريقية، وحاليا في المربع الذهبي في بطولة كأس أفريقيا هناك في المغرب 2025 4 مدربين محليين وصولا. هذا يعطينا أن المدرب المحلي قد يتألق، يعني أعطيه الفرصة وأتيحت له بشكل كامل. أتمنى يا مشاري أن الأرقام لا تعكسني في هذه المعلومة التي سأقدمها، لأن أتصور أن هذه أول مرة يصل إلى المربع الذهبي 4 منتخبات على رأسها مدربين محليين أو أفارقة، لأول مرة التحدث يمكن في كأس عمرها 70 سنة. وبالتالي أنا أعتقد أن هذا أجمل اعتراف
بالامكانات والكفاءات والاطر الفنيه المحليه. ما شاء الله انت تابعت يعني الكوس من انطلاقتها يعني ما شاء الله. يعني هذا معطى. لا ايه ما شاء الله احيانا إيه لا لا كنت غير مولود لما انطلقت كاس افريقيا الامميه يا راجل. الله يعطيك ان شاء الله الصحه والعافيه. الله يحفظك. إيه تفضل. فهذا مؤشر قوي على ان هناك تطور في القاره الافريقيه. صحيح ان القاره الافريقيه منفتحه للكفاءات، انا لست من دعاة الانكماش والانغلاق وعدم اتاحه الفرصه للمدربين الاجانب ليحضروا خبراتهم الى الدول الافريقيه، لكن مقابل هذا لا يجب ان نغبن الاطار الفني او الاطار التقني المحلي. اليوم 4 مدربين افارقه. اتصور واتمنى ان لا اكون مخطئا ايضا في هذه المعلومه ان وصول المنتخب المغربي إلى نصف نهائي كأس العالم وعلى رأس إطار فني مغربي هو وليد الركراكي أوحى للكثيرين على أننا يجب أخيرا أن نعتمد على الكفاءة الإفريقية. ما حققته مصر مع حسن شحاتة وقبله مع الجوهري قد تحققه اليوم أيضا مع حسام حسن. نعم. ما تحققه أيضا منتخبات أخرى، منتخبات تونس حققت انجازات كبيره مع اطر محليه. منتخب الجزائر ايضا تاهله الاول لكاس العالم كان مع اطار تقني جزائري تتويجه باللقب، كذلك مع اطار تقني اللقب الافريقي. فاذا الكفاءات الافريقيه لا تنقصها الا الامكانات والثقه التي يجب أن تقدم لهم الإدارات المسؤولة عن الاتحادات الوطنية. كلام بدر منطقي في مسألة أن إذا أتيحت الفرصة والثقة الكاملة في عمل وتشكيل هذا العمل من خلال مجهود وثقة قد ينجح المدرب المحلي. صعب. بدليل أن احنا البطولة بدأت ب10 مدربين مواطنين مقابل 14 مدرب أجنبي. حاليا احنا عندنا 3 مدربين مواطنين من ال10 بالإضافة لمدرب أفريقي آخر اللي هو المالي مدرب منتخب نيجيريا. فالمدربين الاجانب تساقطوا كاوراق الخريف في الادوار الاولى وودعوا المدربين المواطنين بقوا في المنافسه حتى الان. حتى تاريخ البطوله حتى الان يا مشاري اقيمت 34 بطوله حتى الان، واحنا دلوقتي بنلعب في النسخه 35. في ال 34 بطوله اللي اقيمت حتى الان في 18 لقب فاز به مدرب مواطن مقابل 16 لقب للمدرب الاجنبي، بيعكس التفوق الواضح للمدرب المواطن. كمان حتى فيما يخصنا احنا كعرب خدنا كام لقب حتى الان؟ خدنا 12 لقب. ال 12 لقب دول منهم تقريبا بتتكلم 7 لمصر. 7 لمصر منهم 5. الارقام. لا انا جمعت الالقاب اللي تخصنا كلنا كعرب. بس انت من 12 لقب 7 لمصر. ما تعمل لناش مشاكل. احنا ال 12 لقب بتوعنا كلنا كعرب. ال 12 لقب بتوعنا كعرب دول منهم 8 بمدربين مواطنين. 5 مصر من اول الراحل مراد فهمي، مراد محمود الجوهري، وصولا للكابتن حسن شحاته ربنا يديله الصحه ويشفيه. المنتخب الجزائري الراحل كرمالي مع جمال بالماضي، اللقبين مواطنين. يمكن لومير كان مدرب فرنسي اللي فاز مع تونس، والمدرب الروماني مع المغرب. دول اللقبين اللي فاز بيهم مدرب اجنبي، بالاضافه الى لقبين مصر. حتى اللقب اللي فاز بيه المنتخب السوداني كان مدرب مواطن، وبالتالي 8 القاب من اصل 12 لقب فزنا بيهم مع مدربين مواطنين. بالاضافه طبعا للارقام اللي ذكرها التقرير، اخر 3 القاب بنتكلم على فوز الجزائر وفوز السنغال وحتى فوز المنتخب الايفواري في النسخه الاخيره، كلها عن طريق الالقاب المواطنين. لا اغفل حق الكرة المغربية والكرة السنغالية في الفترة الأخيرة، لأنها صدرت لنا بالفعل زيادة معدلات الثقة في المدرب الوطني. آخر تطورات مدرب منتخب تونس من البديل بعد رحيل سامي طرابلسي مع نافع بن عاشور، نتابع معكم سويا. شكرا لنافع. أبرز ما ذكر أن الاتحاد التونسي مصر على المدرب الأجنبي. لماذا اللعبة تغيرت في تونس؟ لماذا الإصرار على المدرب الأجنبي؟ فتحي. والله نافع اعطانا كل شيء تقريبا. الاصرار على المدرب الاجنبي هو طلب شعبي مش الاتحاد التونسي، والطلب شعبي لسبب بسيط جدا، وانه التجارب الاخيره ربما مع المدرب التونسي لم تكن ناجحه بالشكل المنتظر، لكن ناجحه في بقيه المنتخبات بالطبع. لا تنجي لانه موضوع كبير، موضوع لا يحسم بالجنسيه. لا، لان انت تملك معين الشعباني كذلك مدرب نهضه بركان، مدرب ممتاز. بغض النظر على الاسماء، معين الشعباني ملتزم بفريق نهضه بركان، مش سهل، مش باش ياخذ معناه الفريق التونسي وما ادراك باش نجيبوا مدرب يدرب في فريق ويجي بعض الفترات الفريق التونسي. لا، عيب
عيب ما يجيش. لا بس يكون بالتفاهم، يكون بالتعاقد، يكون بالاولويه، يكون بنداء الوطن، يكون بكثير من الامور. لا احنا كرجال اعمال كرجال اعلام ما نقبلوش. انت رجل اعمال واعمال اعلام ما شاء الله يعني ما شاء الله. انت اللي قلت، انت اللي ذكرت يعني ما شاء الله. لا قطع النظر جنسيه المدرب راهي مساله ثانويه. لماذا؟ لانه الجنسيه المحليه كما قال صابر وبدر، وانه تونسي ياخذ المنظم عنده امتياز وعنده نقطه ضعف. الامتياز يعرف الاجواء، يعرف العقليات، يعرف ربما كل ما يحومهم، لكن نقطه الضعف وانه لا يرحموه. الاحترام للمدرب الاجنبي ما عندكش فكره ان نحترموه الى معناه الى ابعد الحدود، بينما المدرب المحلي ما نرحموش في اقل عثره. ولا الدليل مع سامي الطرابلسي كانك تقول الاعلام يتعامل مع المدرب المحلي عكس المدرب الاجنبي. مش الاعلام، وحتى الاتحادات وحتى الاتحاد مع المدرب الاجنبي مش مفروض المسطره تكون بالتساوي؟ بالطبع مفروضه. لا اذا كان المدرب الاجنبي عنده شخصيه قويه مثلا روجيه ما، مثلا اوري كاسبرجاك لا يتحدث مع احد، لا يناقش معه احد، لا في التشكيله ولا في الاختيارات اذا بقطع النظر عن جنسيه شخصيه المدرب. ينجم يكون مدرب محلي عنده شخصيه قويه جدا ولا يقبل بالتعليمات ولا يقبل بالترضيات ولا يقبل بكونه القائمه بالله هذا صاحبنا وهذا نجيبوه، لانه شوف نعطيك من الاخر كل قائمه تاع 28 ما هو 28 عندك المدرب عنده 16 لاعب باش يلعبهم، البقيه تولي بالترضيات، بربي نجيبوا جويز من الجمعيه هذه، واحد من الجمعيه هذه، لا مع المدرب الاجنبي اللي عنده شخصيه، لا يقبل بالتعليمات. انا نخاف المدرب التونسي مسكين، لانه المدرب التونسي مسكين لحد الان ما يلقاش هالاحترام، ما يلقاش هالتقدير، ما يلقاش الانتظار. نعطيك معلومه اخرى على المدربين المحليين، ما يبداوش الصوره ورديه، ردوا بالنا قداش الصوره ورديه. اذا كانت النتائج ايجابيه تمشي كما سمعت صحيت هاك جاوبت. كي تبدا النتائج سلبيه بعد نتيجه الرقراق وما ادراك في وسط كاس افريقيا بعد مقابله ثانيه كثير من الاصوات ضغوطات بدلوا حسام حسن، كثير من الاصوات بدلوا معناها النتائج لكن النتائج هي التي تحكم في الرأي العام. صح سامحني، والرأي العام الفيسبوكي يحكم في قرارات الاتحاد المحلي. وهناك اتحاد عربي أكد كلامك، ونحن نشاهد الاتحاد الجزائري من خلال البيان نتابع معكم في تثبيته لبيتكوفيتش رغم الخروج، وهذا يدل أن الاتحاد الجزائري لم يستعجل، ثبات في الرؤية والمشروع والنجاح في استمرار ودعم بيتكوفيتش. لا رائع، أنا هذا البيان قرأت البيان مرتين أو ثلاث، هذا بيان راقي جدا، هذا بيان عقلاني جدا، لأنه الاتحاد الجزائري لكرة القدم كان في دوره. شو معناها دوره؟ دوره أنه يدافع على الكرة الجزائرية، يقول وأنه حسينا وأنه فما ظلم تحكيمي إذا تقدمنا بالشكوى. هذا كل اتحاد يحترم نفسه في أي مقابلة، في أي تظاهرة، أي فريق يتشكل الكونفدرالية الافريقية إذا، ولكن في نفس الوقت علاش قلت بين راقي يثبت الإطار الفني، يشكره على ما بذله من مجهودات، يقول لهم راهو عندنا بعد 5 أشهر موعد حاسم وكبير هو كأس العالم، نركز على كأس العالم، ما نركزوش على ما فات، ويقول لهم راهو المجهودات ولهنا. بالطبع فريق الجزائري بالنسبه لي انا عمل كأس افريقيه محترمه جدا، 4 انتصارات وهزيمه. طيب ما الفارق ما بين الاتحاد الجزائري والاتحاد التونسي؟ لان سامي الطرابلسي خسر من نيجيريا ورحل، وهنا دعم. لا يجب خليني نقولها، يجب على الاتحاد التونسي ان يطلب الاعتذار من سامي الطرابلسي. شوف مش عادي الاعتذار مش عادي. انت اقل من 24 ساعه من نهايه المقابله وانت ما زلت في المغرب وتعلن على انتهاء العلاقه مع سامي، لا روح لتونس. شنو اللي يصير فيك؟ لماذا؟ ليطفاء نار الجماهير. عيب ما وقع مع سامي الطرابلسي. انا ننقل سامي الطرابلسي ونقول خياراته ونقول اما نحترمه
والقرارات عند اقالته او الاتفاق على نحترموه، نروح لتونس وتجيبه في الاجتماع مع الوزاره ويحضر ويعطي كل الحقائق، يعيشكم مش انسان البرة. انت البرة تعلن قرار يهم الشأن الوطني. فتحي انت في المغرب شويه انت في المغرب تعلن على قرار يهم الشأن الوطني. لماذا هذا تشبيه؟ شعمل ماذا ارتكبه؟ مقابله وانهزم لدرجه ان تطلب انه يقدم اعتذار. الاتحاد التونسي من واجبه ان يعتذر من سامي الطرابلسي وان يكرم سامي الطرابلسي. طيب تعقيبا على ما جاء في كلام زميلي فتحي المولدي، قال لك على ان رسمنا احنا صوره ورديه للاطار المحلي. ورديه الصوره في اننا اقررنا النجاح باعطاء الامكانيات وبحمايه المدربين. اوكي فاهمين؟ هذه نقطة لا يمكن. أنا أقول لك شيء، أكثر ما يمكن أن تخاف عليه عندما يعين مدرب محلي على رأس منتخب وطني هو مقولة الشاعر، وتذكرها معي جيدا: وظلم ذوي القربى أشد مضادة من وقع الحسام المهندي. أكثر من يخرب على المدربين المحليين هم زملاء المدربين. صح. هذا الجو العام. إذا كان هناك من صلخ جلد المدرب سامي الطرابلسي فهم المدربون التونسيون واللاعبون القدامى السابقون. أنا لا أريد أن أعلم. لا بس هذا اتهام، هذا قد يكون اتهام كلامك، أو يعني مثلا شملت الجميع شمولية. لا أبدا لا أبدا لا أبدا. أنا قلت لك لا أعمم، لكن أنت ذكرت زملاء من سابق معرفتي بالأمور. هون أكثر تعرف أكثر من فتحي؟ لا بكثر، لأنه أيضا كان شأن مغربي. كان أيضا شأن مغربي أن مدربين مغاربة تم تقطيع لحمهم من طرف زملائهم أيضا مدربين مغاربة ولاعبين سابقين بدون وجه حق، وهم بحاجة إلى مساندة وإلى دعم. ثم أيضا نأتي إلى موضوع الاتحادية الجزائرية في دعمها للمدرب بيتكوفيتش. بالله عليك أنا أسألك يا فتحي، إن كنت صحفيا جزائريا وشاهدت المنتخب الجزائري طريقة خروجه من الدور ربع النهائي بعد خسارته من المنتخب النيجيري، هل كنت ستطالب للحظة بإقالة المدرب بيتكوفيتش؟ بالعكس، وانا اجبت حتى في الحصه ذاتها بعد الانتهاء ادعم هذا المدرب لانه لا يمكن ان نتناقض مع انفسنا. في المقابله هذه صحيح تسلط ظلم تحكيمي على المنتخب الجزائري، ولكن المنتخب الجزائري في يومها لم يكن في يومه. النقطة الأولى. الثانية، لعب مع أقوى منتخب في الأربعة اللي تبقاو هو المنتخب النيجيري. مش معنى أنه مش يفوز، ولكن على اللي شاهدناه هو أقوى منتخب. إذا معناها سمعني فما منطق. وبيتكوفيتش ما فعله مع المنتخب الجزائري خي ننسى. شوف قداش عندنا النكران الجميل والذاكرة القصيرة. كيف أخذ بيتكوفيتش، كيف أخذ المنتخب الجزائري في أي ظروف في أي حال، وإلى أين وصل بالمنتخب الجزائري. إذا نعتبر أنه بالعكس بيتكوفيتش يجب تثبيته مش لكأس العالم فقط، لأن المنتخب الجزائري عنده مشروع، عنده استراتيجية يلزم إذا بقى مفروغ منه. جميل. بس أنا عايز أقول الأول ادينا على طول، قلت ادينا على بدر. أنا هتكلم في الجزئية ديت كتونسي. احنا كعرب، ولما انا بتكلم في الشأن التونسي انا بتكلم كتونسي، ولما بتكلم في الشأن المغربي بتكلم كمغربي. عروبتنا اهم في هذا التوقيت. بس انا عايز اقول احنا هنا في مثل في الخليج بيقول الشق اكبر من الرقعه. وانا الشق عود نسميه. الشق اكبر من الرقعه. يعني الخلل اكبر. انا في الكره التونسيه احنا بندور في حلقه مفرغه. المشكله في ايه؟ تخيل انت بقالك سنين طويله، مره بنزرتي مدرب للمنتخب، مره سامي الطرابلسي مدرب للمنتخب، مره نبيل معلول مدرب للمنتخب، نرجع تاني لبنزرتي مدرب المنتخب، سامي الطرابلسي مدرب المنتخب، بينهما بعض المتخللات، بنشوف ماهر الكنزاري، بنشوف قيس اليعقوبي. في الدايره دي كلها الخلل في المدربين لا يمكن كلهم مدربين يعني متميزين. تعرف الخلل الخلل اكبر من المدربين، لانه مش ممكن سامي الطرابلسي اكثر من مره المشاكل تسمح لي اسالك وين الخلل؟ ما هو الخلل اكبر من كده. الخلل اللي يشوفوا الاتحاد، يشوفوا المنظومه. فتحي لسه امبارح بيتكلم في ملعب، بيقول لك احنا ما عندناش غير ملعب. فالخلل اكبر من المنظومه. مهما كان المدرب اللي هيجي مش هيقدر يدير منظومه فيها مشاكل كتير. عالج المشاكل من الاساس، وبعد كده اختار المدرب الاكفأ اللي ممكن. في جمله فقط
انا مع اقاله سامي طرابلسي كنت قلت ملاحظه، قلت هذه الشجره التي تحجب غابه المشاكل اولا. ثانيا وقلت ايضا يجب احنا نقولوا منظومه كامله يجب تفكيكها باش نفهم المشاكل من، ولكن عندنا حاجه مؤكده بعد 5 أشهر كاس العالم يلزم مدرب. اما تفكيك المنظومه يحب لها شويه وقت واراده. حسام الدين احمد، انت مع المدرب المحلي ام مع المدرب الاجنبي؟ أنا أقول أن المشكلة ليس هناك مدرب محلي أو أجنبية. المشكلة الاتحاد. هل الاتحاد له ثقة للمدرب المحلي أم لا؟ لأن المشكلة هنا خاصة في إفريقيا إذا كان مدرب محلي ليس له ثقة وحتى لا يوجد تنظيم كافية. هي في القرار وفي المشروع، في القرار والمشروع، ولكن الرؤية. أنا إن كنت مسؤول اختيار قريبا إن كنت مسؤول الاختيار للمدرب المحلي. لماذا؟ ستصبح مسؤول. لماذا؟ لأن جدا أول مرة منتخب جزر القمر تأهل في كأس الأمم الأفريقية كان مدرب محلي. نعم. أول مرة منتخب إفريقيا يتأهل إلى نصف النهائي في كأس العالم مدرب محلي. هذا خبرة، هذا أيضا درس في كرة القدم. ستصبح مسؤول. فتحي يقول تصبح مسؤول. والله عنده ثوب المسؤول، خطاب المسؤول، والكل دبلوماسي. ولكن المشكلة في إفريقيا بعض الأوقات إذا فشل المسؤولون مسؤولون الاتحاد لكرة القدم يقول هو المدرب المدرب شماعة، هو المدرب يقوم بتحويل المدرب لحماية بعض المسؤولين داخل الاتحادات. جميل، هذا مشكلة. نعم. منتخب نيجيريا 5-5، واحد من المنتخبات الكبيرة في المربع الذهبي لهذه النسخة المميزة من ناحية الاستضافة هناك في المغرب وكذلك المستوى العالي. نتابع معكم هذا التقرير يغربنا أكثر فأكثر من منتخب نيجيريا. كما تابعنا في التقرير، منتخب نيجيريا هو المنتخب الوحيد من المنتخبات الأربعة التي وصلت إلى المربع الذهبي، انتصر في 5 مواجهات بداية من دور المجموعات إلى دور الثمن النهائي وإلى دور ربع النهائي، ولم يتأهل في علامات استغراب واستفهام إلى كأس العالم. يا بدر، انتهى التقرير بسؤال: هل يتم إيقافه؟ يمكن إيقافه؟ وأنا بدأت معك. والله أتمنى. أنا بدأت معك لهذا السؤال. لكن مطلق الأمانة إذا كان في منتخب اليوم قوي بأرقامه، قوي بعروضه، ويستعصي أيضا على المنافسين، على الرغم من أننا لا نضع المنافسين كلهم في سلة واحدة، لكن على مستوى الأرقام هو المنتخب الذي يتصدر واجهة الأرقام القياسية. رجل 5 انتصارات في 5 مباريات، الوحيد 14 هدف مسجل في 5 مباريات، يعني قريب يوصل الى معدل 3 اهداف في كل مباراه. اذا ما نعم 3 في 5 15. ثم ايضا فريق متماسك قوي في كل خطوطه، موجودين لاعبين من مستوى عالي جدا. فلذلك انا على اقتناع كامل من ان المنتخب المغربي، وهذا بقوله لنفسي قبل ما اقول لكم واقول للمشاهدين، المنتخب المغربي محتاج يكون بنفس الصوره التي كان عليها في مباراة الكاميرون ليوقف هذه النسور الممتازة أو هذه النسور المحلقة. إذا النسور المحلقة والنسور التي دائما ما تكون حاضرة بأسمين، بلقمان، بأيوبي، في أسماء كبيرة، في أدامس، منتخب كبير قريب أنه لم يتأهل لكأس العالم. قد يكون هذه واحدة من علامات الاستغراب الكروية في أفريقيا في الفترة الحالية، لكن حضر بإمكانياته وخطورته والأسماء الكبيرة وصولا إلى المربع الذهبي بهذا الرقم القياسي ب5 انتصارات من المنتخبات الأربعة الموجودة في نفس الدور. وعدم تأهله لكأس العالم خسارة لنا كأفارقة، لأنه بكل تجرد، أنا مصري وبدري مغربي وفتحي تونسي وكل منتخباتنا موجودة في كأس العالم، ولكن بكل تجرد أكثر من منتخب تتوقع أنه يذهب بعيدا في كأس العالم هو المنتخب النيجيري. ولماذا لا تتوقع المنتخب المغربي؟ أتمنى وأتوقع، أنا أتكلم على مؤشرات. وصل هو أنت كله لا مواجهة يا بدر، إيه معايا؟ لا، قال لك بأن أكثر منتخب يتوقع وصوله إلى أبعد مدى هو المنتخب النيجيري. زين، المنتخب المغربي وصل نصف النهائي. خليه يكمل زي الجزء. يا بدر، أنت لسه من ما فيش من نص دقيقة بتقول بكل تجرد دلوقتي إن المنتخب النيجيري
مستواه ونتائجه وارقامه بتقول ان هو الافضل. يا صابر انا اتكلم على ما قاطعك يا بدر ما قاطعك، بس خليه يكمل صابر. لا عشان ينزعج يا اخي انت يعني بالاخير. صابر تفضل صابر. يلا تفضل يا ما هو صابر. انا بناء على المستوى اللي بيتقدم في بطوله الامم حاليا، نعم. المنتخب النيجيري لو النهارده كاس العالم بكره، المنتخب النيجيري هو طبعا النتائج ما حدش يضمنها، صحيح. محدش بيشوف المستوى، المعطيات تقول، ولكن انا بتكلم على مؤشرات. كل شويه بدر واقف لي على الواحده مش عارف ليه. المؤشرات حاليا المنتخب النيجيري هو افضل منتخب، ده انا بقول بافضل حتى من المنتخب المصري كمستوى، ولكن ده مش معناه ان هو اللي هيفوز. يا اخي قال حتى من المنتخب المصري يا بدر. تفضل يا بدر، تفضل يا بدر. بالطبع المنتخب النيجيري الحقيقه معناها انا موافق صابر معناها اطلاقا، منتخب رقم 1 في افريقيا اليوم. اخيرا وافق صابر اخيرا. لا مش معناه التنقيص من المنتخب المغربي. اي طيب، لانه على مقابله والمنتخب المغربي ما هوش اقل من المنتخب النيجيري مع الجماهير مع المحيط مع المستوى. احنا ما تكلمنا عن المواجهه، نتكلم عن منتخب نيجيري يملك هذا الاسم الكبير اوسيمين، يملك اوسيمين ولقمان وغيره. واحنا ساعات هكا نحاولوا نقللوا الحقيقه في البرنامج بعد المقابلات، وان المنتخب النيجيري قوي جدا في الهجوم اما ضعيف في الدفاع. يا اخي ظهر قوي في الدفاع، قوي في الوسط، قوي في الهجوم. منتخب النيجيري غريب انه ما ساهل لكاس العالم. غريب بس الغريب يا مشاري الغريب انه فتحي قال الكلام ده كله في حق المنتخب النيجيري وهو محق، بس بدر ما قاطع ابدا وقال له لا، والمنتخب المغربي اشمعنى؟ انا عايز افهم في شخصانيه. انا اللي نقول في نفس الوقت راهو شوف نحكيو على نيجيريا، نعتبر وانه بالنسبه للمنتخب نيجيريا ماهوش في كاس العالم. ما نعرفش انتم ما هو شعوركم، ولكن وقت اللي سمعنا وانه الكونغو فازت مش معناها ضد الكونغو، وانه نيجيريا باش نخسروها في كاس العالم. نعم. معناها بالنسبه لنا فرجه مضمونه وشرف كبير لافريقيا وانه نيجيريا موجوده مع المغرب بطبيعه الحال شرفتنا. لما لا زوج فرق وربما مصر الى اخره، ولكن نيجيريا قوه راهو يقرا لها 1000 الحساب في كأس العالم. إذا منتخب كبير بأسماء كبيرة، نتمنى أن لا تحضر في نصف النهائي أمام المنتخب المغربي الشقيق، وكذلك السنغال لا تحضر أمام المنتخب المصري الشقيق. حسام دين أحمد، من أين تبدأ في الأسماء الكبيرة؟ أوسيمين أم لقمان في منتخب نيجيري كبير وصعب وخطير؟ في منتخب نيجيريا نعرف أوسيمين هو الأول، أنا أقول هو الأول، وكلنا نعرف أن منتخب نيجيريا يقدم بطولة رائعة. لكن كما قلت في البداية أنا ذكرت 4 منتخبات، ذكرت مصر ومغرب والسنغال وسيد كوت ديفوار، ولم أذكر نيجيريا. ونيجيريا موجود. أنا أثق. ماذا يعني؟ يعني أن نيجيريا كل وقت له منتخب كبير، منتخب قوي، لكن إذا لاحظنا جيدا في التصفيات كأس العالم ماذا فعل منتخب نيجيريا؟ إذا لاحظنا جيدا في البطولة الماضية ماذا فعل؟ أنا أثق أن المباراة القادمة سيكون فرق كبير بين المباراة بين منتخب نيجيريا ومنتخب الجزائر. سيكون المغرب أعرف، ولكن سيكون فرق قوي لأن منتخب نيجيريا لم يظهر كما ظهر في هذه المواجهة. نعم. إذن مشاهدينا الكرام، وصلنا معكم إلى ختام هذه الحلقة من المساء الرياضي. شكرا لفتحي، وشكرا لحسام، وشكرا لبدر، وشكرا لصابر، والشكر الأكبر لكم مشاهدينا الكرام. إلى اللقاء.